بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. صدق الله العظيم. وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم في رواية ابن عمر رضي الله عنه أنه قدم رجلان من المشرق وخطب فعجب الناس لبيانهما، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من البيان لسحرا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وبعد، فأيها السادة، مما لا يقبل الجدل أن الخطابة لها دور عظيم في تكوين الرأي العام، والآية التي تلوت أمامكم والحديث الذي ذكرت آنفا يدل على أهمية الخطابة في البيئة الإنسانية أو المجتمع البشري. فالخطابة لها دور عظيم في تكوين الرأي العام وتهيئة المناخ الملائم للموقف، وهداية البشر إلى الحق، وإخراج العباد من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام الحنيف. وتلك موهبة إلهية عظمى، فمن أوتيها نال خيرا كثيرا وفاز بالقدح المعلى. وقد استخدم الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام على ممر العصور إياها كأداة فاعلة مؤثرة يقيمون بها الحق ويدحضون الباطل. وكذلك اتخذ كبار الملوك على ممر الدهور الموهبة الخطابية وسيلة في مسيرة التواصل. وهنا هذا الكتاب الخطب الواضحة فيقول: وقد اتخذ كبار الملوك على ممر الدهور الموهبة الخطابية وسيلة في مسيرة التوصل إلى سدة الحكم وعرش الإمارة، كما اعتبرها المصلحون على اختلاف وجهات أنظارهم سبيلا يفضي إلى الإصلاح للنفوس الطاغية والعقول الشاردة وتغذيتها بالسداد والرشاد. ثم هنا بين الأمثلة كما يقول: وما قصة نبينا موسى عليه الصلاة والسلام مع فرعون ببعيدة عنا، حيث كان موسى عليه السلام يرتضخ لسانه لكنة، فلما بعث هاديا خبيرا وداعية بصيرة إلى أمته ولا سيما إلى فرعون الأكبر، طمحت نفسه في من يرفع أمره ويطد ركنه وينصره لدى الشدة وفداحة الموقف كي يتقن العملية الدعوية ويؤديها خير أداء. فتضرع إلى الله تعالى وأناب، فشيد بالتأييد بأخيه الكريم هارون عليه الصلاة والسلام، فتكلل سعيهما بالنجاح، وتم لهما النصر المؤزر والفتح المبين. ثم يقول: وفصاحة الرسول صلى الله عليه وسلم أشبه بالإلهام، فلم يعانها ولم يتكلفها. وهذا موضوع مهم جدا في تعليم اللغة العربية، كيف يمكننا أن نستفيد من الآيات القرآنية والأحاديث النبوية في تعليم اللغة العربية. فسنتكلم إن شاء الله حول هذا الموضوع في الأسبوع القادم. فهنا يقول كما قال الجاحظ: الكلام الذي عن كلام الرسول صلى الله عليه وسلم، يقول: الكلام الذي قل عدد حروفه وكثر عدد معانيه، وجل عن الصنعة ونزح عن التكلف،
استعمل المبسوط في موضع البسط والمقصور في موضع القصر، وهجر الغريب الوحشي ورغب عن الهجين السوقي، فلم ينطق إلا عن ميراث حكمة، ولم يتكلم إلا بكلام قد هف بالعصمة وشد بالتأييد ويسر بالتوفيق. ثم يقول: ويشهد التاريخ أن علي بن أبي طالب رضي الله عنه كان أفصح في المنطق بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأبل ريقا في الخطابة، كما كان حكيما تتفجر الحكمة من بيانه، وخطيبا تتدفق البلاغة على لسانه، وواعظا ملء السمع والقلب، ومترسلا بعيد غور الحجة، ومتكلما يضع لسانه حيث شاء، وهو بالإجماع أخطب المسلمين وإمام المنشئين. وبعد ذلك يقول: وما تظن ذلك قد تهيأ له إلا لشدة خلاقه للرسول صلى الله عليه وسلم، ومرانته منذ الحداثة على الخطابة له والخطابة في سبيله. فهذه بعض الأشياء في أهمية الخطابة، وخاصة الخطابة تزداد أهميتها في الحرم المدرسي والجامعي كذلك، وبالأخص الطالب حينما يلتحق بالصف العربي الأول، فمن الأعمال التي تفوض إليه والتي يقوم بها في الحرم المدرسي والحرم الجامعي، فمن تلك الأعمال عمل مهم، وهو عمل المشاركة في حفلات النادي العربي. ففي بداية السنة حينما يلتحق الطالب بالصف العربي الأول، فهو يكلف أن يشارك في هذه الحفلات ويقدم الخطبة باللغة العربية. عامة نرى في المدارس والجامعات أن هذه الحفلات تعقد بالمواظبة، ولكن صارت حفلات رسمية. والحفلات وأي شيء حينما يكون رسما لا يكون له أثرا. فهذا أيضا موضوع مهم، كيف نطور حفلات النادي العربي، فنتكلم إن شاء الله في الأسبوع القادم. وهذا جزء من أجزاء اللغة، الخطابة جزء واحد من أجزاء اللغة العربية الكثيرة. ومع ذلك إن نكتفي بهذا الشيء فقط في حفلات النادي العربي ونطور هذه العملية، يمكننا أن نضمن أن الطالب حينما يتخرج فكما يكون عالما ماهرا كذلك يكون خطيبا مسقعا، لأنه يتمرن بهذه العملية على الأقل 4 أو 5 سنوات على الأقل. هو يتمرن بعملية الخطابة ويمارس بتقديم الخطب على الأقل 5 أو 4 سنوات. فلا شك أن هذه المدة ليست بقليلة للحصول على المهارة في أي عمل. بل الآن لو نرى هناك دورات عبر الشبكة أي تثقف الطالب في مجال الخطابة في شهر أو شهرين وتجعله خطيبا ماهرا. فهذه المدة مدة طويلة، ولكن ويمكن أن تكون مفيدة ومثمرة حينما نستخدمها كما هو حقها. ففي هذا المجال أيضا هناك أشياء كثيرة، أي كيفية إعداد الخطبة، وكذلك أقسام الخطبة ومراحل إعداد الخطبة وما إلى ذلك. بالإيجاز يمكننا أن نقول أن طرق تحصيل المهارة والبراعة في اللغة هي 4. الطريقة الأولى الفطرة والاستعداد الغريزي، أي معنى
في بعض الناس هذه المهارة تكون مهارة فطرية، موهبة من الله عز وجل، فذلك الإنسان لا يحتاج إلى الممارسة الطويلة، بل في مرة واحدة أو مرتين أو 3 مرات هو يستطيع أن يقدم كلامه بأسلوب جميل. فهذا الشيء الأول. فعلينا أن نرى أي طالب يوجد أو توجد فيه هذه المهارة، فنطور مهارته بالإرشاد الصحيح القويم. بعض الطلاب لا يجدون هذه المهارة، فعلينا أن نخبرهم كيف يمكننا أن ننشئ هذه المهارة في أنفسنا، وهو الطريقة الثانية أو الطريق الثاني معرفة الأصول والقوانين التي وضعها الخطباء الماهرون. أي في بداية السنة علينا حينما تبدأ حفلات النوادي العربية فنقدم أمام الطلاب كيف يقومون بإعداد الخطبة، وكيف يختارون الموضوعات، وكيف يتقدمون في هذا المجال. وبعد الشيء الثالث كما ذكرنا من قبل أيضا في كل عمل المطالعة أصل أصيل، وكذلك في الخطابة أيضا الإكثار من مطالعة أساليب البلغاء ومساقي الخطباء. والشيء الرابع الارتياض والاحتذاء والتدريب والممارسة والمران. فهذا هو الشيء الرابع. فلو راعينا هذه الأشياء الأربعة فإن شاء الله تكون مفيدة في مجال الخطابة. أما أصول الخطابة فهي 3 أشياء. الشيء الأول الإيجاد أي الاختراع الإنشاء، والشيء الثاني التنسيق أي التنظيم والترتيب، والشيء الثالث التعبير أي الإظهار ما في الضمير. والأمور المهمة في الخطابة التفنن. عامة نرى الطلاب حينما يرى أن المشاركة لازمة وتقديم الخطبة ضروري، ففي المرة الأولى هو يحفظ الخطبة ويقدمها بطريق حسن، وهذه الخطبة تكون ليس له تاريخ الانتهاء، ليس لها تاريخ الانتهاء، أي هذه الخطبة تفيد ذلك الطالب في كل مرة كلما تأتي نوبته فهو يستخدم تلك الخطبة ويقدم تلك الخطبة في كل نوبة، في كل شهر، في كل سنة، حتى يتخرج ولو قيل له أن يقدم خطبة الجمعة فهو يقدم تلك الخطبة. فهنا التفنن أي نقول للطلاب عليكم أن تختاروا الموضوعات المختلفة. والثاني متانة الأسلوب أي يقدم بأسلوب خطابي. أي بعض الطلاب هم يقدمون الخطبة كما يقرؤون أي كتاب. وكذلك الأداء الخطابي أي أداء. والشيء الرابع حسن اللفظ أن يبين الألفاظ بصحة. والشيء الخامس الصوت أي بصوت معتدل ليس برفيع وليس بمنخفض. وبعد هناك أنواع مختلفة للخطبة العلمية والسياسية والقضائية والعسكرية والدينية، وعامة تكون الخطب في مدارسنا أي للممارسة خطبة علمية أو دينية. فهناك كما ذكرنا من قبل أن كل ما نذكر في هذه المحاضرات معظمها موجودة في كتاب مشاكل في تعلم اللغة أو تعليم اللغة العربية. فهذا الموضوع أيضا قد ذكر هنا كيف نعد الخطب. من أهم أعمدة اللغة التعبير عن العواطف بشكل جيد. لو تملك من الكمية الهائلة للألفاظ والمصطلحات والتعابير والنصوص الأدبية والأبيات والأمثال والحكم، هذه الأشياء كلها موجودة. هذا الشيء يمكننا أن نقدم أمام الطلاب أيضا عندك ذخيرة وعندك خزائن للألفاظ والمفردات والتعبيرات والمصطلحات، ولكنك لا تستطيع التعبير عما في ضميرك من المشاعر والعواطف والخواطر، فإنك ترتطم في مركب النقص إلى مدة مديدة. مركب النقص
فإن بعض المشكلات والصعوبات تحل عقدها باللغة الفصيحة العذبة السلسة. الإنسان حينما يستطيع أن يتكلم بلغة فصحى فهو يستطيع أن يقوم بأعمال كثيرة في وقت قليل وبطرق مختصرة، وهذه حقيقة لا تجحد. وهنا ذكرت بعض الأمثلة، وقبل أن نتقدم أرى من المناسب أن أبين في هذا الوقت وفي هذا الزمان، مع أن اللغة العامية قد راجت في البلاد العربية وهم يرجحون استخدام اللغات العامية أو اللهجات العامية في عامة الأحوال، ومع ذلك حينما يرون أي رجل يتكلم باللغة العربية الفصحى فيرون بنظر التقدير والإعزاز وبنظر الإجلال والتكريم. ونحن أيضا حينما سافرنا إلى جمهورية مصر العربية وسكننا هناك شهرين فكنا نشارك هناك في الحفلات ونحاول أن نتكلم باللغة العربية الفصحى حسب ما نستطيع، فهم يتعجبون ويقولون من أين أنت؟ فنحن نقول نحن من الهند، فيتعجبون ويقولون تدرس اللغة العربية في الهند وهناك جامعات ومدارس؟ فنقول لهم جامعات كبرى ومدارس كثيرة لا عد لها، فيتعجبون ويكرمون. ولعلكم تعرفون هناك مجمع اللغة العربية، هناك مجامع في البلاد العربية، مجامع تقوم بخدمة اللغة العربية. فمجمع اللغة العربية شاركنا في حفلتها، وهناك الدكتور حسن الشافعي وهو رئيس المجمع، وهو الذي كان مع الشيخ المفتي تقي العثماني في رحلته إلى مصر، وقد ذكره الشيخ المفتي تقي العثماني في كتابه. فنحن أيضا حينما لقيناه ففرح وتكلم معنا باللغة العربية الفصحى، وقال للذين كانوا حوله انظروا هؤلاء من الهند وهم يتكلمون باللغة العربية الفصحى. وجهود المجمع كلها هي كيف يمكن أن تكون اللغة العربية الفصحى رائجة في بلاد مصر العربية. فهنا قد ذكرت بعض الأمثلة لتشجيع الطلاب في مجال الخطبة. فهنا قصة الحجاج والغلمان الثلاثة قصة معروفة، ورد في الكتب التاريخية أن الحجاج قد أعلن أنه سيبعث بحارسه ليتجول بعد العشاء، وإن وجد أحدا في الشارع فسيقوم بقطع رأسه دون رحمة. وبينما كان الحارس يقضي مهمته في التجوال بالشوارع ليلا قابله ثلاثة غلمان يترنحون. حينها قال الحارس بصرامة: من أنتم لتقوموا بمخالفة أمر الأمير؟ لم يشعر الغلمان بالخوف من أسلوب الحارس، بل وقفوا صامدين يجيبون على سؤال الحارس بكل بلاغ. أجاب الصبي الأول قائلا: أنا ابن من دانت الرقاب له ما بين مخزومها وهاشمها، تأتي إليه الرقاب صاغرة يأخذ من مالها ومن دمها. وهنا قام الحارس بالإمساك عن قتله لأنه اعتقد أنه قد يكون أحد أقارب أمير المؤمنين. وقام الصبي الثاني بالإجابة البالغة على نهج زميله الأول، حيث قال: أنا ابن الذي لا ينزل الدهر قدره، وإن نزلت يوما فسوف تعود. ترى الناس أفواجا على ضوء ناره، فمنهم قيام حولها وقعود. فامتنع الحارس أيضا عن قتله لأنه ظن أنه ابن أحد أشراف العرب. لم يكن الصبي الثالث أقل فصاحة من زميليه، حيث أجاب قائلا: أنا ابن الذي خاض الصفوف بعزمه وقومها بالسيف حتى استقامت ركاباه، لا تنفك رجلاه منهما إذا الخيل في يوم الكريهة والتي. ولم يقم الحارس بقتله اعتقادا منه أنه أحد شجعان العرب. في اليوم التالي قام الحارس برفع شأن الثلاثة إلى الحجاج الذي أمر بإحضارهم، وكانت المفاجأة أنه اكتشف أن الصبي الأول ابن حجام أو حلاق، وكان الثاني ابن فوال، وأما الثالث فكان ابن حائك.
والنتيجة أثارت إجابات الغلمان الثلاثة تعجب الحجاج، ونحن نعرف جيدا أن الحجاج كان أفصح الناس بلاغة من تلك الفصاحة التي تحدثوا بها، فنظر إلى جلسائه قائلا: علموا أولادكم الأدب. فوالله لولا فصاحتهم لضربت أعناقهم. وبالفعل أمر الحجاج بالعفو عنهم، ثم قال منشدا: كن ابن من شئت واكتسب، أدبا يغنيك محموده عن النسب، إن الفتى من يقول ها أنا ذا، ليس الفتى من يقول كان أبي. استطاع الثلاثة أن ينقذوا رقابهم من سيوف الحجاج بفصاحة لسانه، والتي كانت لها مكانة مميزة عند العرب. الفصاحة كانت لها مكانة مميزة في ذلك الزمان وفي هذا الزمان أيضا. الذين عشقوا الشعر وأبدعوه وحافظوه عن ظهر قلب، وأصبحت هذه القصة من طرائف وعجائب الحكايات التاريخية المميزة. هذا هو الشيء الأول. وكذلك قصة أخرى: ذات يوم رأى ملك في منامه فقال للأزراء: نبئوني بتأويل الرؤيا إن كنتم تعلمون. فانبرى أحد من الأزراء للإجابة عن هذا وقال: يهلك جميع ولدك أمام عينيك. فاستشاط الملك غضبا وأمر بفتكه وقتله في ذلك الوقت، ثم سأل الآخر عن تأويل الرؤيا فأجاب بأنك ترزق عمرا طويلا. فسر الملك بهذا التأويل سرورا بالغا، وأنعم عليه بجوائز عديدة فاخرة، فتأويلهما واحد، ولكن أسلوب التعبير يختلف عن الآخر، فهذا خاب وخسر خسرانا مبينا، وذلك فاز فوزا عظيما. هذه قصة. وقصة ثالثة من هذا الزمان: ذات مرة قصد أبي الشيخ محمد شرف عالم الكريم القاسمي حفظه الله ورعاه مع ركب المعتمرين من سلطنة عمان إلى الحرمين الشريفين، واليوم أيضا هو قد سافر. فأوقفهم الشرطة على حدود دبي، أي هم يسافرون من دولة عمان ويعبرون دولة دبي، إمارة دبي، ثم يصلون إلى السعودية بسبب النقص في أوراق بعض الناس. وكانت هذه الرحلة طويلة في أيام الصيف الشديد في شهر رمضان المبارك، فسكت الناس وصبروا. ولكن أبي تقدم وقال للضابط: شيخنا، نحن جئنا من عمان وهذا شهر رمضان، نحن تعبان وأنت غضبان والله رحمن. فما إن سمع هذا الكلام قال: يا شيخ، من أنت؟ من أين أنت؟ وأذن بالدخول. وهذا من قصة هذا الزمان. هذه القصص الرائعة، وهناك قصص أخرى كثيرة في الفصاحة والبلاغة تشير إلى أهمية التعبير عند مقتضى الحال للخلاص من المشاكل والمصائب. وأقول للطلاب: عليكم أن تجتهدوا في هذه الدنيا الفانية لعالم الآخرة. والأسئلة أيضا في القبر ستكون باللغة العربية، فعليكم أن تستعدوا لتلك الأسئلة في هذا العالم، وستكون الأسئلة والأجوبة بالعربية. نعم. فلا بد من العناية البالغة بإعداد الخطب، فإن الخطأ التافه يضرك كثيرا في هذا المجال، ويجب علينا أن يكون إعدادنا سليما من الأخطاء وصحيحا من الثقوب. فمسؤولية إعداد الخطب دقيقة حساسة جدا. وعامة عندنا ليست هناك أهمية كبيرة للخطبة. ينبغي لك في بداية الحصول على البراعة في فن الخطبة أن تأخذ خطبة لأحد من الخطباء العرب الخلص، وتحفظها بشكل جيد وترددها مرارا وتكرارا في البداية. هذه الخطوة الأولى. فهذا الطريق يفيد، ولكن في المرحلة الأولى في تعلم الخطبة. وأما ترديد الخطبة في جميع المراحل
في الصف الأول العربي، وفي الصف الثاني العربي، وفي الصف الثالث العربي، حتى يكون في الصف النهائي. ولو قيل له أن يعد الخطبة للتقديم في الجمعة فهو يحفظ الخطبة. أما ترديد الخطبة في جميع المراحل فهذا كالببغاء التي حفظت شيئا ثم لفظته على إشارة من صاحبها ثم عادت إلى طبيعته الأولى. فلا بد في المرحلة الثانية أن تكتب الخطبة بنفسك. هذا شيء مهم جدا. علينا أن نشجع الطلاب على إعداد الخطب، ليس على حفظ الخطب فقط، على إعداد الخطب، أن يقوموا بإعداد الخطب. ثم تحفظها مع رعاية القواعد وتستمر في هذا المجال حتى تستطيع أن تخطب مرتجلا، لأنك حفظت من المواد الكثيرة فلا تحولك أي مشكلة في هذا المجال. والسؤال المهم هنا كيف نعد الخطب؟ فالخطوة الأولى، وأقول أن إعداد الخطبة وإعداد المقالة سواء، الفرق فقط في التقديم، الفرق فقط في التقديم. فالخطوة الأولى اختيار الموضوع وتحديده، أي علينا أن نحدد الموضوع المناسب. والخطوة الثانية تحديد الوقت ورعايته، هذا أيضا شيء مهم جدا في الخطاب. عامة الوقت يكون محددا 5 دقائق، ولكن الطالب أو الخطيب هو يضيع الوقت في التمهيد وفي الكلمات البدائية، وحينما يقول أما بعد فيدق الجرس. فتحديد الوقت ورعايته. والخطوة الثالثة القيام بإعداد الخطبة. هذا كيف نبدأ هذه المرحلة باقتباس آيات من القرآن، أو على سبيل المثال أخذنا الموضوع اللغة العربية، أي نخطب خطبتنا ستكون حول موضوع اللغة العربية، فأخذنا وعندنا 5 دقائق، فنأخذ آية واحدة ثم الأحاديث الشريفة حديثا واحدا ثم أقوال الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين قولا واحدا، ثم ننظر إلى شرح هذه الأحاديث آيات والأحاديث والأقوال في التفسير وفي شروحات الحديث، ثم نرتب الخطبة حسب المعلومات المتوفرة من التمهيد. أولا التمهيد وتفهيم المسائل في ضوء القصص والحكايات. استخدام القصص والأمثال مفيد جدا في تقديم الخطبة، وإبراز أهمية الموضوع الذي انتخبته لأي مناسبة كانت. فهذا هو. فعلى سبيل المثال لو أخذ آية واحدة فمع تفسيرها ويحتاج إلى دقيقة، ولذكر الحديث وشرحه دقيقة، ولذكر أي قول من أقوال العلماء مع تفسيره أو مع بسطه بشيء من التفاصيل يحتاج إلى دقيقة، والتمهيد في دقيقة والنهاية في دقيقة. فهكذا صارت 5 دقائق. ولو كانت 10 دقائق فيأخذ آيتين وحديثين وقولين، وهكذا يزداد كلما يزداد الوقت. يكفي لفهم دقة هذا الموضوع حكاية قصة إمام الحرم المكي الشريف الشيخ عبد الرحمن السديس. يقول العالم الشهير الدكتور محمد العوضي الكويتي: نحن نسمع ونستمع خطب إمام الحرمين الشريفين ونغتبط بهم كيف هم يقدمون، ولكن لا نرى كيف هم يجتهدون. نرى خطبة جيدة ومؤثرة ومبكية وكذلك أثرت أثرا بالغا، ولكن عامة لا نفكر كيف أعدوا الخطبة. هذه الواقعة. يقول العالم الشهير الدكتور محمد العوضي الكويتي: لقيت الشيخ عبد الرحمن السديس بمناسبة جولته إلى دولة الكويت فوجدته رجلا يجمع بين العلم والعمل، وخير نموذج يجسد في السلوك الطاهر والخلق الحسن. أهدى إلي كتابه كوكبة الكوكبة، هذه مجموعة خطبه، وتوجه إلي قائلا:
حينما أريد أن أعد خطبة للتقديم من منبر الحرم المكي الشريف فأعدها بكل اهتمام. هو إمام الحرم المكي الشريف ولغته العربية، ومع ذلك هو يقول أعدها بكل اهتمام وأعتبرها مسؤولية مهمة، فإني أنقطع عن الناس إلى إعداد الخطبة. أنقطع عن الناس، لا ألاقي، ليست هناك اللقاءات ولا الزيارات، بكل طاقة وإمكانية حسب ما أستطيع، حتى أغلق علي الباب يوم الخميس لأستوفي حقها، فإني أدري بأني أقوم على منبر الرسول صلى الله عليه وسلم وأشعر مدى قيمته وعظمته. فهذا حالهم، ولذلك تكون خطبهم مؤثرة. ولو نرى حالنا فالخطيب عامة قبل دقائق بتقديم خطبته للجمعة هو يكون في السوق يشتري الحوائج ويأتي إلى المسجد ويأخذ الكتاب ويقدم. وهذا الكتاب قد رتب قبل سنوات 50 سنة و60 سنة تقريبا، والخطب أيضا حسب موضوعات ذلك العصر. بعض الأوقات الكتاب يكون ممزقا، فهو يبدأ الموضوع عيد الفطر ويصل إلى عيد الأضحى، لأن الورقة غائبة هناك عامة. وفي بعض الأوقات هو لا يعرف أي موضوع يختار، فهو يختار أي موضوع يشاء من أي كتاب ومن أي جانب. وخاصة نتعجب حينما هو يدعو في الخطبة الثانية، يدعو اللهم أيد سلطاننا وأعينه بالحق. فمن هو سلطاننا في هذا الزمان في هذه الديار؟ كأننا ندعو له فدعاؤنا يستجاب. فهذه الأشياء عجيبة نرى في الخطبة. وكذلك في بعض الأوقات تكون خطبة أقل من الدقيقتين، خطبتان في مدة أقل من دقيقتين. لا شك أن هناك تكون الخطبة بالأردية، ولكن مع ذلك خطبتان تقوم مقام ركعتين، فعلى الأقل لابد أن تكون هناك نقول له الخطبة. فهذه الأشياء يحتاج إلى التصليح والتصحيح في مجال الخطبة. يحلو للمبتدئ في هذا المضمار أن يقوم، وهناك حينما نقول للطلاب أن يعدوا للخطبة فهم يقول كيف ليس لنا مجال وليست عندنا منصة، فيقوم أمام المرآة ليتمرن على إلقاء الخطبة. فالمواظبة على هذا الدرب يحفظه من الأخطاء الشائعة ويعطيه شجاعة وجرأة، ويعيد إلى نفسه نشاطا وفعالية. أو يذهب إلى البستان ويقوم أمام الأزهار والأشجار ويخطب مجلجلا مدويا. فهذه الطرق ستكون مفيدة، كما أصحاب القراءات هم يقولون لطلابهم أن يأخذوا المرآة ويمرنوا أمام المرآة، كذلك الخطبة والنطق بالعربية أيضا مثل هكذا. وأما الكتب فهي كثيرة في هذا المجال، وهذه الكتب موجودة هنا. كن خطيبا للأستاذ رحمة الله أصغر النبالي، وكذلك كيف تخطب للأستاذ محمد مرشد القاسمي، كيف تكون خطيبا للأستاذ محمد كاظم الندوي، والخطب الواضحة للأستاذ محمد أبرار الحق القاسمي، وفصل الخطاب للأستاذ علاء الدين الندوي. هذه من ديارنا الهندية. وكذلك يمكننا أن نستفيد من الخطب التي تنشر كل أسبوع أسبوعيا من الدول، مثل حكومة دبي وكذلك سلطنة عمان أو خطب الحرمين الشريفين. فهذه الخطب أيضا يمكننا أن نستفيد ونقدم أمام الطلاب. وكذلك هناك سلسلة خطب المعهد، معهدنا أيضا يهتم بنشر الخطب أسبوعيا، وله قناة على تليجرام ومجموعة على الواتساب، فهذا أيضا يفيد. وكذلك قد بدأت سلسلة خطب الجامعة الإسلامية، وهناك لجنة لإعداد الخطب فنقوم بنشرها كذلك. وأما يوتيوب فهذا أيضا مفيد جدا لإعداد الخطب، وكذلك تشجيع الطلاب
فيمكننا كما عندنا سبورات، هذه سبورات إلكترونية كهربائية، يمكننا أن نستخدم هناك قناة الرحمة الفضائية، قناة الرحمة الفضائية. ففي هذه القناة هم يعدون الأطفال ويعطونهم خطبة، هم يستعدون وبعد ذلك خطبتهم، فيمكننا أن نشاهد ونستفيد ونقدم أمام الطلاب. وأكتفي بهذه الكلمة.